مرحبا، رمضان كريم. مرحبا، رمضان كريم. علينا وعليك. شو اسمك؟ مصطفى. شنو شو تضحك والامور ماشية؟ مصطفى انا انت قلت ايه ولا عملوا لك ايه؟ انت قاعد يقول الكلام اللي احنا مش عارفين نقوله كده ولا مصطفى ومثنى هنا من قناة الفلوجة. اهلا وسهلا، الله يحفظك. السؤال يقول كم عدد الأسنان لدى الإنسان الواحد؟ والله ما اعرف، والله ما اعرف. راح نعطي لكم اختيارات لأن السؤال صعب. زين. 10 لو 20 لو 40. 30. 10 لو 20 لو 40. 30. 30. لا، أنصى منها ب10. أعلى منها ب10. مبروك عليك. أعلى منها ب10 درجات، غششتكم. 20. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا هلا مرحبا متابعينا الأحبة. بعد روحي. اليوم ما جينا يا ما جينا، إن شاء الله الكل يربح وياي. لا بربك، على راسي والله. نشوان، شنو أكثر رياضة رياضة تمارسها؟ نشوان، هنا من قناة الفلوجة أريد نطرح لك سؤال. okay. يعني إحنا ما اختصرناها عليك. وين السؤال؟ وين السؤال؟ نسألك سؤال وإذا جاوبنا نقدم لك هدية. مستعد؟ مستعد. السؤال هو كم عدد الأنهر في العراق؟ 3. صح يا ابوي، اعلى يا ابوي، اعلى يا ابوي. رقية، شلونك ويا بيا صف؟ ايش في هذا؟ مو طبيعي. ثاني. شاطرة لو كسولة؟ شاطرة. خاف لا كسولة. لا شاطرة. يلا شاطرة، مبين من وجه الشاطرة. كلش. سورة في القرآن الكريم تسمى عروسة القرآن. ها؟ سورة تسمى بعروسة القرآن. مو ماخذينه. لا. ما ماخذين، اعطيك اختيارات. Hi guys. الفاتحة لو الإخلاص لو الرحمن. فاتحة. مستواه التعليمي زبالة بس ينجح. لا، اكو سورة ما ماخذيها يجوز بعدكم. إخلاص. انت هسه لازم نغسل راسك امي بارد. احنا من قناة الفلوجة نريد نسألك سؤال. okay. إذا جاوبنا نعطي لك هدية. okay. السؤال هو كم عدد القلوب لدى الأخطبوط؟ هل أعطيك اختيارات؟ 3 لو 4 لو 5. 5. يا بس شنو السالفة خاطر الكعبة؟ السؤال هو ما الغاز الذي يتنفسه الإنسان؟ لغة. مريم، شلون في الحيوانات؟ أحب الكلغة. أحب الكلغة. السؤال هو أين يعيش الجنجر؟ أعطيك اختيارات: استراليا لو أمريكا لو تركيا. أمريكا. لا، أمريكا ما بيها كنجر. تركيا. تركيا ما بيها كنجر. تفضل. سمعت واحد من ورانا قال استراليا. يعني شنو نسيت جوابك؟ أمريكا. شلون أمريكا؟ سويت قلت أمريكا. استراليا. جيد جدا. صفقوله. شو اسمك؟ اسمي أحمد. مستعد؟ مستعد. 100%؟ 100%. أحمد، السؤال هو كم عدد فصول السنة؟ فصول السنة 12. يا لهوي يا لهوي يا لهوي. لا، لا، خل اعطي لك الاختيارات واشرح لك. 4 لو 5 لو 6. 4. ليش 4؟ عبن شو اسمه الشتاء والصيف والاشياء الاخرى. هاي قنبلة وعلي. من هو اسرع الحيوانات؟ يعني ما يصير هيجي بالحسين. أرنب مو حيل سريع. ظل فهد لو قطة؟ القطة. ليش؟ شنو سببها ليش؟ عمي ليش هيجي؟ عمي ليش هيجي؟ نريد نطرح لك سؤال وإذا جاوبنا نقدم لك هدية. اعطيني بالعشرات بالتقسيم بالفيش تعطيني. مستعد؟ مستعد. السؤال هو كم عدد ألوان إشارة المرور؟ إشارة المرور. شنو؟ شنو شنو منو منو شنو شنو منو منو. كم عدد ألوان إشارة المرور؟ قبور. اي والله قبور للخلفة. أعطيك اختيارات: 3 لو 2 لو 5. 2. حافظة نشيد آية؟ حافظة نشيد. اقري لنا اياه. أهلا أهلا في مدرستي، أهلا أهلا في أحبابي، كل جميعي في ألعابي، كل هذا صفي، هذا بيتي، هذا كتبي، هذا ألعابي. شو هذا؟ أداء أسطوري، أداء أسطوري، أداء بخوف. خلنا في نسألك سؤال. إيه. السؤال هو ماذا يسمى صغير الدب؟ شنو هو؟ أعطيك اختيارات: ديسم لو جرو لو مهر. شنو هو السؤال؟